يا ليلي ويا ليلى، بس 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 ايدك يما، وقالوا يللا سيروا في غري الغمة، هبتي وديني الفوق، هبت السناهي، قولي بكتاب محدود من الطاري بسناحي، قال ولا محلى. مبدئيا خلصت نص ساعة. يلا يلا بس ادوق. صار لك ساعة بتدوق. يا زلمة اصبر اللقمة. جيبي له خبز حمام اللي في سندويشة. بس ادوق ادوق. تعال نقنع. انا ياكل معنا. تعال دوق. لا ما بدي ادوق، ما بدي ادوق، بعرف الحركة. لا اجري. بما انه اليوم اخر يوم لشوبكي، والحمد لله اخر يوم، وان شاء الله يضل اخر يوم، حنوديه على جلوبال فيلج مشان طعميه. ان شاء الله. او الصحة حبيب قلبي. والله ما ثقلت عليك 10 دقائق. والله بكنسل الطلعة والله. العب يا ولد. هلا والله. مرحب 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 مرحبا. How are you? صح والله. Thank you thank you. مشان اليوم weekend فصفينا على ال red carpet. ها شوف مكتوب فوقك، ها مدلعك. طبعا اذا بدكم تيجوا بال weekend فيكم تصفوا هون بهالمكان red carpet، فيكم تصفوا بال premium، وفي عندكم الباركنات الساحة الكبيرة كمان. بس عن اليوم زحمة مثل ما انتم شايفين، فصفينا هون. هلا فايتين نستمتع بما انه اليوم اخر يوم عنده هاد. بس يلا غني غني عشان احط موسيقى بس. ناسي الاغاني التركية. يعني غريب انكم تطلبوا صورة زي هيك، يعني اكيد وجهي ما تغير. الله، يعني اجواء شو حلوة للامانة، رومانسية جد. يعني انا معك وشي بيهوي بخري يعني، بس ناقص كمان يطلع لنا العاب نارية بنطلع ممتاز. لا ولعت بتولع معنا. ايوه شوف وين ما الله يفضح عينك. الله يمنع عينك. حكيت انه في العاب نارية جد، انا ما سمعت. كملت الاجواء، كملت الاجواء، كملت. تعال صورة معاهم، صورة معاهم، صورة معاهم. اجمل الاوقات شباب. اعرف منك. ترجع على الاردن، يلا على الاردن، على الاردن يلا. حتى هو قرف منك. على الاردن. باقي لي 10 دقائق بروح والله. اخذه انا؟ خذه مشان الله، خذه خذه، روح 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 روح. والكنافة طلعت عنا والعالم تحكي عنا. كيف يعني؟ ويا رب هذا يرجع على الاردن ويخلصنا. يا جماعة طلعنا على 15 إذاعة. كيف الكنافة عندكم؟ والبقلاوة على أصلها وأصولها وطعمها ومفعولها وشرحها ومدلولها وزرعها ومحصولها وثوبها ومريولها وأهلها وفحولها ومعلمين معلمينها والقرية العالمية بعرضها وبطولها لقيت غيث مروان. الله. بعمل هون زغلول؟ إيه؟ شو بعمل هون هون؟ شو مالك؟ هو اهبل مش لهالدرجة. ليه هيك تعملوا فيه؟ حرام. طب بلاش الله يعملكم زيه، حرام يا زلمة، حرام. حرام يا اخوان، اخوان لما تشوفوا اذكروا الله، اذكروا الله، بلاش ينحسد. امي شافت انه انا جاي على القرية العالمية وقام بعتتني على القرية المغربية. شو شو خلتني اجيب؟ طاجين واحد، اثنين، وين خلتني اجيب؟ ابريق اللي هو البراد، كاسات، ما شاء الله. شو بعد عندك اشياء مغربية خلينا ناخذها بالمرة؟ لا تعطيني شيء، لا بمزح بمزح، دافع 600 درهم هلا خلص بس ما بدي. Happy birthday to you. كثير حمرا. شوفوا ليك طول مفجرين الشرايين جوا. المهم هلا والله، حبيت امسي عليكم. So بما انه اليوم عيد ميلاد تيم وبعد يومين عيد ميلاد اختي، ما لقيتي الا يعني تجيبي الاثنين بنفس الشهر ونفس الاسبوع، يعني اعطينا مجال عشان نجيب هدايا. ما في space. المهم لا حبيبي، فحاخذ الاثنين نجيب لهم هدايا من المول. إيه نحن نختار. نحن نختار. بس انا خياراتي اكبر من هيك. عندكم من كارفور لا كارفور كمان. بطلت. ما بقتش عارف اعمل. كتير بس رجعت على البيت ونمت النوم الغبية. يا باي الشتاء، الشتاء شو بيعمل في الواحد. ليس جاهز؟ جاهز تنصدم؟ فقط زيادة معلومات، أنا كان وزني 97 كيلو زي ما أنت شايف في الصورة. شايف لك لوغي، ما لقيت صورة أفضل من هيك، يعني هاي هي الصورة الوحيدة اللي مبين منيح فيها، الباقي كنت أكون ذكي وأعمل زي هيك قال عشان ما يبينش. 97 كيلو. جاهز؟ 75 كيلو، من 97 ل 75 انت بتحكي في 22 كيلو. 22 كيلو. دقيقة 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 دقيقة، جولة تسقيف، جولة تسقيف. صراحة بدي أعمل لكم فيديو مطول أشرح لكم فيه أكثر عن هاي الرحلة، لأنها كانت رحلة غريبة، وهي أول مرة في حياتي بوصل للوزن المثالي لطولي ولهيئتي كلها. بس مستني الغرفة تجهز، بس هي تجهز الغرفة. ليس مش نقطتنا هسه. بدي أحكي لكم جملة كنت أحكيها لحالي ساعدتني كثير، لعل وعسى هاي الجملة حفزتك توصل لأي شيء أنت بدك إياه. اسمع اسمع، هاي الجملة كنت كثير أكررها لنفسي في الأيام الثقيلة، الأيام اللي ما بدي أتمرن فيها، ما بدي أكل صحي فيها، ما بدي أعمل أي إشي مفيد لصحتي فيها. كنت أحكي لحالي إنه هذول الأيام اللي أنا حاطهم في بالي 90 يوم حيعدوا، حيعدوا، أنا قاعدهم، أنا واقفهم، أنا ماشيهم، أنا بتنطط فيهم، هاي الأيام حتعدي حتعدي. خليني يا أبو الوس بعد 90 يوم أوقف أطلع هيك لورا وأقول لي شكرا، بس ما تخليهم هيك يتحكموا فيك. يعني ما أخلي اليوم يجي وأنا أكون هوا يجي وياخذني معه، لا، اليوم يجي بس أحط فيه لو 1% أثر إنه أنا عملت الإشي اللي أنا حاطه في بالي. مرات كنت أنزل في آخر الليل الساعة 2 بالليل لأني ما لحقت مثلا، بس عشان الفكرة هاي ما تزعجني إنه اليوم هذا أكلني من غير ما أنا أعمل فيه الإشي اللي أنا بدي إياه. ما كانت سهلة بعترف، بس مش صعبة برضو بعترف. عدوا، هيهم عدوا، ووصلت للنتيجة النهائية وأنا كثير مبسوط منها، مبسوط وما حوقف هون. أنا هسه فايت تحدي جديد. اسمع، هسه التحدي الجديد اللي بدي أعمله إنه بدي أفوت 90 يوم حديد، بدي أرفع من 7 إلى 10 كيلو عضل. تسألنيش كيف، والله ما بعرف كيف، بس بدي أعملها. هيك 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 بدي أصير أمشي في الشارع، زيح طلع طلع، هون في باب صح؟ ما بفوت، طلع هيك بدي أصير أفوت هيك. أنا هيك توجهي هسه، مش لهذاك ال level، عم ببالغ شوي صراحة، بس بدي هيك بس اتحمم واجي اظبط حالي هيك، يكون في هاي ال 20 ثانية قدام المراية، عرفت هيك بدي اعملها. المهم يا شباب لا تخلوا الايام تاكلكم، حط اثرك في الايام، حط اثرك. بعرف الحكي سهل والله بعرف، وكلنا بنضعف وكلنا بتجينا ايام صعبة، عادي، كلنا في الهوا سوا، بدها تتحل في الاخر، بدها تمشي. اسمح لي استغل هاي الفرصة واحكي لك انا قديش مشتاق لك، والله يشهد علي انا قديش مشتاق لك. نفسي هيك احطك في قلبي وتشوف انا عن جد قديش مشتاق لك. بعرف مفكره حكي، وهو اقسم بالله ما هو بس حكي. وقف مكانك، بدي احضنك غصب عنك، غصب عنك بدي احضنك. وقف، لا تتحرك لا تتحرك. تعال يا حبيبي تعال، اطبطب عليك يا حبيبي انت يا حبيبي. فترة كانت صعبة يا حبيبي انت، كله بيهون والله كله بيهون، خلص خلص يا حبيبي انت. صاحب المركز الأول على مجموعة الدفع الرباعي والترتيب. عليكم، تحياتي لكم جميعا أينما كنتم حبيت. السلام عليكم، أتمنى لكم يوم جديد إن شاء الله يكون مليء بالنجاح والطاقة الإيجابية وكل شيء منيح يصير معكم ويصير معنا. طالع بدي أصور الفورد F-150 نسخة ال trimmer، أعطيكم كل التفاصيل وقريبا جدا تنزل التغطية ستوريات أو ريلات. okay، يومكم سعيد. تعرف All night. So much you can't even get it in your head. Good. Every 5 minutes. He tells you? Yes. I say to him, Charlotte! I love you.